في عام 1835 قام رجال دين بإجلاء ما تبقى من قبيلة هندية تعيش في جزيرة سان نيكولاس اللي تبعد تقريباً 100 كيلومتر عن سواحل كاليفورنيا، بعد أن ذبح أغلبها على يد صيادين بيض. لكنهم نسوا امرأة تدعى خوانا ماريا وتركوها وحيدة تماماً على الجزيرة. عاشت ماريا 18 عاماً على تلك الجزيرة، تصطاد الأسماك بواسطة خطافات مصنوعة من الأصداف، وتصنع السلال والأطباق من بقايا النباتات والأعشاب، وملابسها كانت من جلود الفقمات وريش الطيور، حتى تم إنقاذها على يد بحار أمريكي اكتشفها بالصدفة وانتقلت معه إلى سانتا باربرا، لكنها ما لقت حد يتكلم لغتها في تلك المدينة، فقضت نحبها بعد شهرين من إنقاذها، وذلك لأنها لم تكن معتادة على النظام الغذائي الجديد. لست في حاجة لتعيش وحدك في جزيرة منعزلة لكي تشعر بالوحدة في المجتمعات الحديثة، صح ولا لا؟ حسب الإحصائيات فإن 48% من البريطانيين يؤمنون بأنهم يصبحون أكثر وحدة مع الوقت، ويخجل واحد من كل 3 أشخاص من الاعتراف بأنه وحيد، بينما 31% من الأمريكان يشعرون بالوحدة على الأقل مرة واحدة في الأسبوع. لكن كلنا نشعر بالوحدة من وقت لآخر، يمكن لما نغير مكان سكننا ونخلي جيراننا وأصدقائنا، أو لما نغادر مكان عملنا إلى مكان آخر، أو لا قدر الله في حالة وفاة عزيز أو الانفصال عن شريك حياتنا. وهناك من يشعر بالوحدة لأنه يعاني من البطالة أو الفقر أو الإدمان أو حتى مرض معين. تظهر المشكلة عندما نشعر بالوحدة بشكل مستمر، فتؤثر على تصرفاتنا وعلى تفكيرنا. بعض العلماء يعتقدون أن علاقاتنا الاجتماعية أساسية مثل الأكل والمأوى. يقول العالم ستيف كول من جامعة كاليفورنيا بلوس أنجلوس، اللي قضى نصف عمره يبحث عن أثر العوامل البيئية المحيطة بنا على جيناتنا، يقول إن أخطر هذه العوامل هي الوحدة، فهي مرض حقيقي مثل السرطان والأزمات القلبية والأمراض العصبية الخطيرة. هل تعلم أن الضرر الجسدي للشعور بالوحدة يعادل نفس ضرر تدخينك ل15 سيجارة في اليوم؟ من خلال تحليل 150 دراسة، وجد العلماء أن الجودة المتدنية للعلاقات الاجتماعية للإنسان لها التأثير السلبي نفسه على حياتنا اللي تصنعه ممارسات مثل التدخين وشرب الكحول وقلة الحركة. كما أنه بحسب العالم كاسيبو جون من جامعة شيكاغو، اللي قضى 25 عام في دراسة مشكلة الوحدة من زاوية علم الأعصاب، وجد أن الوحدة ترفع من احتمالية الوفاة المبكرة بنسبة 26%، وقال إن الأمر يشبه أن يعيش الإنسان بسمنة مفرطة. لكن ليش كل هذا التأثير الخطير للوحدة؟ أول شيء، الوحدة تخفض من قوة إرادة الإنسان وتخليه ياخذ قرارات سيئة بشأن حياته، كتناول الأطعمة غير الصحية وأنه هو ما يمارس التمارين. أيضاً الشعور بالعزلة الاجتماعية يرفع من درجة التوتر والاكتئاب واضطرابات الطعام، وكل هذا يؤثر على صحتنا الجسدية. الوحدة تؤثر أيضاً على أدمغة الذين يشعرون بها، فيصبحون أكثر ارتياباً وحذراً واهتياجاً. في دراسة علمية تم قياس نشاط دماغ المصابين بالوحدة بينما عرضوا عليهم صوراً تمثل مواقف خطيرة وأخرى عادية، فلاحظوا أن الأشخاص الوحيدين يميلون إلى لمح الأخطار الاجتماعية أسرع من غيرهم، ولعل الحذر الزائد يفسر اضطرابات النوم عندهم. بحسب دراسة في الجامعة الملكية في لندن، وجدوا رابطاً وثيقاً بين الشعور بالوحدة واضطرابات النوم، فالمصاب بالوحدة يظل يقف طوال الليل ويعاني في النهار من الإنهاك ونقص التركيز. لكن أخطر أعراض الوحدة أنها تؤثر على الجينات المسؤولة عن نظامنا المناعي. في دراسة أجريت على مجموعتين، وحدة مكونة من 6 بالغين وحيدين بشكل مستمر، والأخرى مكونة من 8 أشخاص لديهم تواصل اجتماعي فعال مع الآخرين.
العلماء اكتشفوا أن الأكثر وحدة لديهم نشاط مرتفع جدا في جيناتهم المسؤولة عن الالتهابات الداخلية. هالالتهابات هي خط الدفاع الأول للجسم ضد الإصابات والعدوى البكتيرية، لكن إذا ما استمرت في الارتفاع فإنه من الممكن أن تؤدي إلى السرطان والاكتئاب والزهايمر وحتى السمنة. هالالتهابات تقلل من نشاط مناطق في الدماغ اللي تدفعنا للتفاعل مع الآخرين، وهو ما يؤدي إلى دائرة مغلقة، حيث الشعور بالوحدة يؤدي لمزيد من الوحدة. إذا كانت الوحدة مضرة لهذه الدرجة، فلماذا نشعر بها من الأساس؟ بعض العلماء يفترضون أنها إشارة يرسلها الجسم عند شعوره بالخطر، مثل شعور العطش لما تنقص نسبة المياه في الجسم، أو الشعور بالألم عندما نلمس شيء ساخن جدا. فالإنسان في الماضي كان من الصعب عليه أن يواجه أخطار البرية بمفرده، أو أن يحارب الحيوانات المفترسة، لذلك كان يعتمد على العمل الجماعي المنظم مع الآخرين. أما شعور الوحدة فهو نتيجة لنمط الحياة الحديثة المخالفة لطبيعة الإنسان، وبالتالي عندما نشعر بها فمن المفروض تعزيز علاقتنا مع الآخرين من منطلق أن الأمان في البقاء ضمن المجموعة، وعندما يغيب الأمان يشعر الإنسان بالاضطراب. في كثير من الأحيان تنشأ الوحدة في عدم التطابق بين توقعاتنا حول علاقاتنا الاجتماعية وبين الواقع، ولذلك تصيب المراهقين بالذات لأنهم غير قادرين على قراءة الإشارات الاجتماعية. فمثلا يصعب على المراهق أن يحدد إذا ما كان شخص معين قريب منهم أم لا، وما يقدرون أن يقيمون ما المناسب قوله في المواقف المختلفة في حياتهم، مما يوقعهم في الحرج، ثم خوف من ذلك الحرج فيلجؤون إلى العزلة لتجنب تلك المواقف. وهذا ما أكدته الدراسات مؤخرا. ففي دراسة قامت بها المؤسسة البريطانية للصحة العقلية قالت إنه كلما كان المرء أصغر في السن شعر بالوحدة أكثر، وأن 36% من الشريحة العمرية بين 18 إلى 23 سنة يشعرون بالقلق من أن يصبحوا وحيدين. ولذلك فإن المقياس الحقيقي للوحدة لا يحدد بعدد علاقاتنا في الحياة، بل إن كانت علاقاتنا جيدة أم لا. أجرت جامعة ميتشيغان الأمريكية دراسة لمعرفة العلاقة بين الوحدة والاستخدام المفرط لمواقع التواصل الاجتماعي، فظهر أن المتلقين السلبيين لصور وأخبار الآخرين هم الأكثر ضرراً من هذه المواقع. وأظهرت الدراسة أنه كلما زاد عدد أصدقاء المرء الافتراضيين اللي لم يقابلهم أبداً بشكل شخصي، تزداد نسبة خطر تعرضه لمشاكل عاطفية، وذلك لأن الصورة الإيجابية اللي يظهرها مرتادو مواقع التواصل الاجتماعي تعكس في ذهن المتلقي حالة من عدم الرضا عن حياته الشخصية، فتخليه يشوف حياته على أنها بلا قيمة مقارنة بحياة الآخرين. من أنجح جوانب العلاج النفسي للوحدة هو العلاج الإدراكي السلوكي Cognitive Behavioral Therapy، اللي يسمى اختصاراً CBT، لأنه يركز على تحليل أفكار وقناعات الشخص لوضع حل للمشكلة، بدلاً من ربط المشاكل دائماً بأحداث الماضي. هذا التحليل لقناعات مريض يساعده على اكتشاف القدرات الكامنة في داخله، لأن إحساس الشك والحذر اللي يشعر به الأشخاص الوحيدون سببه أنهم ينتبهون ويتذكرون كل التفاصيل والأحداث السلبية اللي صارت في الماضي، وبالتالي يكون عندهم توقعات سلبية في تعاملاتهم مع الآخرين، ويبدأون يتصرفون بطريقة منفردة تؤكد هذه التوقعات، مما يؤدي إلى دائرة مفرغة من الوحدة. لذلك علاج CBT يسعى لكي يغير هذه النظرة الارتيابية منذ البداية، ويحاول تعديل سلوكيات الأشخاص الوحيدين عن الناس الآخرين. من المهم أيضاً أنك تنتبه لجودة علاقاتك وليس لعددها. يعني ابدأ في التخلص من دائرة معارفك البعيدة عن السوشيال ميديا، وجرب أنك أنت تعدل السيتنجز في التلفون بحيث توصلك التنبيهات من أصدقائك الفعليين فقط، الناس اللي تقابلهم على أرض الواقع، مش الأصدقاء الافتراضيين. يقول روبن دنبار عالم الأنثروبولوجي بجامعة أكسفورد،
وهو العلم المختص بدراسة ثقافات وعادات البشر، يقول إن أي إنسان لكي يعيش ويؤدي وظائفه بفعالية مضطر أن يعتمد على دائرة صغيرة جدا من العلاقات سماها المجموعة الأساسية Core Group. هذه المجموعة لا تزيد عن 5 أصدقاء بالإضافة للعائلة، ولكي يحافظ الإنسان على هذه العلاقات ال5 بفعالية لابد أن يخصص 40% من جهده الاجتماعي لهم، ويعني ذلك أن يقابلهم بشكل دوري. ورغم أهمية إقامة علاقات مع ناس آخرين، لكن ربما يتجه البشر في المستقبل إلى أصدقاء غير بشريين كالروبوتات والأبليكيشنز حتى لا يشعروا بالوحدة. في سبتمبر من عام 2017 بدأت شركة آنكي اليابانية في الطرح التجاري لروبوتها كوزمو، اللي يمتلك معالجاً خاصاً للتعرف على الوجوه المألوفة، كما أنه مبرمج لكي يبدي تعبيرات وجه مختلفة وحركات وأصوات بحسب طبيعة الموقف. فلو كنت مثلاً تلعب معاه بواسطة مكعبات مخصصة للعب وانتصر عليك، سيبدي صوتاً خاصاً ويدور بذراعيه للأعلى. أما لو خسر اللعبة فسيمر بنوبة غضب. ورغم استخدام 14 مليون كود لكتابة البرنامج الدماغي لكوزمو، إلا أن آنكي فتحت الباب أمام المطورين لكي يكتبوا أكوادا أخرى لتطوير الروبوت، مما يعني أننا سنشهد نسخاً أكثر تفاعلاً مع البشر في المستقبل القريب. هناك علاجات طبية مثل مضادات الالتهابات الداخلية اللي تنتج عن الوحدة. هذا ممكن يساعد المريض أن ما يدخل في دائرة مفرغة حيث تزيد هالالتهابات الشعور بالوحدة. لكن أهم علاج للوحدة هو أن يكون هناك معنى وهدف لحياتنا. تخيل الآن كيف ينظر الشخص الوحيد للعالم على أن مكان مليان تهديدات ومخاطر، وقد يكون مكان ممل. يمكن لهذا الإنسان أن لا يشعر بالوحدة لو استطاع أن ينخرط في أنشطة لكي مثلا يساعد الآخرين، أو يشارك في نادي الكتاب، أو حتى يمارس هواية راح تدخله إلى عالم جديد ربما يتعرف من خلاله على أشخاص يبني معاهم علاقات صداقة جميلة. أهم شيء أن يبادر الإنسان اللي يشعر بالوحدة بالقيام بأنشطة تساعده على الخروج من عالمه الضيق. كلنا معرضون لخطر الوحدة، لذلك نحتاج أن نلجأ إلى الأصدقاء وأحبائنا عند الشعور بالوحدة. كل واحد منا عنده في حياته أشخاص يحبونه ويهمهم أمره، ومش عيب أن يصارح الإنسان أولئك الأشخاص بما يشعر، لأنه بذلك التواصل راح يتغلب على عزلته ووحدته. وأهم شيء ألا يلجأ للأدوية المهدئة إذا كانت حالته متقدمة حتى، إلا بعد أن يستشير طبيب موثوق. يقول الشاعر القروي رشيد الخوري: لا شيء في الدنيا أحب لناظري من منظر الخلان والأصحاب، وألذ موسيقى تسر مسامعي صوت البشير بعودة الأحباب.